Donc انا قسيت normalement انت من منوبه. منوبه. اي. طلعت من قروان. اما you don't look قروي جمله، معناها bon، شبيكم طلعتوا؟ عرفنا بروحك. محمد بالامين، نسكن في المروج. احمد الرياحي من جزر الباب. انا ايه، نسكن في تونس اما اصلي من نابل. تعرف شنو جاي تعمل اليوم؟ Normalement حسب ما حكيتوش يعني. عارف روحك شنو جاي تعمل اليوم؟ اه oui، normalement فما liste نتاع عباد باش نطلع هما منين. مريقل. رجلين. مريقل. دوري لهم. وعليكم السلام. شنو اسمك بتاعك؟ كامل بن عيسى. اه، ما نفهمش اللقبات. بن عيسى. بن عيسى ما يعاونش. شنو احسن ماكلة عندك؟ مش في ال fast food العربي نقصد. عصير. سيدة. تحب الحار ولا؟ لا لا، الجملة. جملة. الجملة. امك وابوك من نفس الولاية، يقربوا لبعضهم، يعني ولاد عم. صحيح. وين تقرا كمان؟ مقري. تسكن مع داركم ولا؟ مع دار، مع دار. بن عروس. بن عروس. نتصور منوبة. استنى استنى، خلينا نخمم في اسئله اخرى فوق. تخدم ولا تقرا؟ نعم. زعما بلي تخدم، تعملش part time؟ نعم. ولا وين part time؟ كل قد تروح لداركم؟ من ال fac ولا منين؟ من ال fac. كل يوم. كل يوم تروح لداركم؟ كل يوم نروح الدار. مع عائلتك؟ مع عائلتي. صح، كيفاه؟ وين تسكن انت، كبيرة ولا صغيرة؟ كبيرة. كبيرة. Plus ou moins كبيرة اي. معناها عندك ال choix باش تمشي تعمل برشا des activités ولا لا؟ Plus ou moins. شنو هي اكثر جامع معروف في بلادك؟ ما تصورش طلعوا اسم جامعة الدولة. يعني جامع قروان راهو جامع معروف. زغوان. زغوان زغوان. ليه باش نقول انت قرواني، ما عرفتش علاش. نشوفوا من بعض. عسلامة. عسلامة، شو اسمك؟ بلقيس. نشرفوا بلقيس. شنو تعمل في العيد généralement؟ كعكة، بشكوت. شنو هي ماكلتك المفضلة؟ لازانيا. بلقيس شنو هي؟ الكوم. الكوم. برجولية ذي من غير ما نسألوا ذي تحسوا مدنيين، يا مدنيين يا قروان. قروان يا انا نتصور. من القروان. Donc شكون زغوان؟ تبحر ديما؟ ديما ديما. في الصيف كل قد ايه هيك تمشي للبحر؟ مرة في الشهر. شنو هي ال transport اللي تستعمل باش تروح للدار؟ نجم كار كار، برشا حاجات. وقداش تقعد المسافة باش تروح توصل لدارك؟ حكيت ساعة، ساعة ونص. لواج، منين تاخذ لواج؟ من تونس. منين؟ من باب سعدون؟ لا. باب عليوة، منصف بيه. نقولوا منوبة. باش نعطي لهذا القروي. سلام. سلام. Ça va؟ الحمد لله. شنو اسمك؟ رامي بن يتر. رامي بن يتر، اوه بن يتر، باش مغروم في حياتك في الدنيا؟ السينما. السينما. منين جاك الغرام هذا؟ من بابا. بوك يتفرج برشا في السينما؟ كي كنت صغير كان يهزك للسينما في تونس؟ ماهوش برشا، ما كان يجيب لي DVD للدار. كي تطلع وين تمشي في الولاية اللي انت تسكن فيها؟ Bon، مش اللي تسكن فيها، اللي انت اصلك منها معناها. حار. حر. بن عروس. مدنيين. الضاي نحسه باش نعطيه بالاحساس هكا، المنوبة. عسلامة، شو اسمك؟ هيفا. وين تقرا هاي؟ في تونس. Est-ce que ديما تمشي للبحر، معناتها بحذاكم البحر؟ لا. تروح كل جمعة؟ لا، كل جمعتي. كل جمعتين. عياري. هيا. الشمال الغربي لنا فما كان باجة، donc بالعياري من الشمال الغربي مع كامل احترامي، donc باجة. من باجة هيك. donc normalement باش تكون باجة، اما انا مش عمري نحب نشقلب شوي. كان تحب تنجم تبدل الاخر مرة. اي به، انت بن عروس وانت منوبة. خليل من قروان. كان تحب تنجم تبدل اختياراتك تو اخر مرة. مانيش. قديش تتصور من اجابه جبتها صحيح؟ إجابة على 6. 2. قديش تتصور يا روحي جبت من واحدة صحيح؟ يا واحد يا صفر. هي تحشم بالفازة مثالي. اي اللي جاوبكم بصحيح كل هزوا يديكم. رايك كيس تحشم. العباد اللي طلعهم بصحيح الكل هزوا يديهم. يا ليه moi عندي réponse صحيحة au moins، donc ريت كيفاش كلامي طلع صحيح، حط كيك هكا. الناس الكل اللي جاوبتهم صح يهزوا يديهم. الكل، لا الكل، كل الناس. يا والله ما قصرتش، الله يعطيني الصحة. باجة صحيحة، donc مدينة bon بال logique انت وانتي من عروس. والله ما قصرتش. عسلامة. عسلامة. أنا قلت أنت من بن عروس. اي صحيح. donc أنت من بن عروس. من بن عروس صحيح. على أساس شنو بدلت معناها؟ على أساس خاطر هو كي قلت له كي بن عروس عمل لي réaction درا كيفاش، donc على حسب ال réaction نتاعو، ال réaction نتاعو هو بدلت. واضح. شنو قلت لك أنا؟ بن عروس. شنو طلعت؟ بن عروس. حسيتك من بن عروس. أنا شكيت فيك اللي أنت من بن عروس. بن عروس، طلعت بن عروس. من القوين. نقرا في الجريم ونسكن مع ليه ما تنجمش تكون à ce point سهلة، خاطر برشا في الولايات برشا مخلطين. ايوه جبتها بالزهر. يعني انا زهرتها. كيفاه عتيق؟ حسبت. حسبتها الطويل الكل من زغوان. طريق كله. باهي وانت؟ نزل. ما جاش المخ يا باهي. malheureusement. ايش خليك بدلت؟ والله علاش اخترت زغوان وبعد بدلت قروان؟ والله خاطر قروان عندهم هكا الزين هذا، والله اقسم بالله عندهم. ضرب اللغة ذا. والله حسيت كي قلت زغوان ليه؟ علاش بهم زغوان؟ ما قبل. عسلامة. عسلامة مرة أخرى. donc أنا قصيت لي أنت من زغوان يا أخي؟ من نوبة. غشني هو. شنو قلت لك أنا؟ قروان. شنو طلعت؟ من نوبة. أنت من نوبة، ما أنت منين؟ قلت لك من مدنين. من نوبة. donc أنت من منوبة؟ si. الحق ما جاش المخي جملة. كل قسوني بالغلط déjà. عسلامة مرة. عسلامة. donc أنا قسيت normalement أنت من منوبة. منوبة. أي. طلعت من قروان. أمان you don't look قروي جملة معناها bon. شبيكم طلعت؟ شنو قلت لك أنا؟ قروان. نطلع. قروان. أنا طلعت. تمشي كل شهر مش قريب البحر غاك. هي قريب البحر. فريق كل بلاصتك يعني كل يوم غاد. سلام. عسلامة. donc أنا قلت مدنين. اي طلعت مدنين. voilà مدنين. معناها شوف فما احساس في الحكاية، فهمت؟ فهمت، ما قصدتش حاجة خايبة. اني طلعت بالله. قلت لي منوبه وطلعت جربه. طلعت جربه. اش قلت لك؟ قلت لك منوبه. منوبه. قلت لي منوبه. مدني. مدنين نشرف. عسلامة مرة أخرى. شنو هي قلت؟ من باجة. قلت باجة؟ من باجة. نتشرفوا en fait على خاطر لقب العياري نحسوا هكا familier برشا ذيك علاش معناها. فهمتك. كيف طيب؟ ليه ما وين قصدت لي هو مزيان معناها، ما حتى القراوة مزيانين زاد، فهمت؟ ما يجوز تصلح. ايش رايك في ال performance نتاعك بوحميد؟ والله باهي، جبت 4 على 6. والله ليه الحق جملة. أمور جهويات كاس حط. خيبة أمل مش normal. ايش رايك في ال performance بتاعك؟ والله جبت المعدل معناها يعطيني الصحة. اما عملت برشا فازات بهمة، كنت نجم نطلع اكثر معناها، خاطر حسيتهم حبوا يعاونوني، فهمت؟ اما انا على غالب معناها. اهلا بالشباب، سامحونا كان قصنا عليكم بالعسل. كان عجبتكم l'épisode ما تنسوش تدونيتونا على بقشيش. خاطر production تكلف والله.